العقل الحيواني انت استلمته وانت معاك عقل بشري، وبينكم صراع طول الوقت مين اللي يحيا. ما ينفعش يموت 100% واحد منهم، انت على الاقل خلي حد 80 والتاني 20. العقل الحيواني يحركه ايه؟ الشهوات، والعقل البشري بيحركه ايه؟ القيم، الفاليوز. فاسأل نفسك كده، انت طول الوقت ايه اللي خلاك تاخد قرار تاكل؟ انهي عقل فيهم؟ كلها لعب في المشاعر. طب ناخد قاعدة من دي نستفيد بيها ازاي؟ كلما مشيت ورا العقل الحيواني انت الآن اسمك في القرآن الذين يتبعون الشهوات. اللي بيتبع الشهوة ده تابع ولا قائد؟ كل ما كنت تابع ايه اللي هيحصل؟ كل ما فقدت السيطرة على كل حاجة، لأن العقل الحيواني بقاله فترة قائد، فبقى مين اللي بيقودك؟ حيوانك. العقل الحيواني بيتحرك بالتريتس، يخليه يعمل الحاجه ولما يعمله ومديله حاجه بيحبها. فايه التريتس بتاع العقل الحيواني بتاعنا؟ لان العقل الحيواني بيتبرمج كده. عشان كده الجزء اللي جاي كمان في الدورة هناخد المعلومات دي علميا علشان نطلع بيها حاجات عملية نشتغل فيها بكرة وبعده بمشيئة الله.